أخي الكريم، أختي الكريمة، متابعي قناة ضياء تيفي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قادري. إذن سنحاول أن نتكلم اليوم في موضوع هو في سلسلة مواضيع تهمنا كمواطنين، والموضوع اليوم هو الصحة. فقد قرأت أذكر في إحدى المقالات منذ مدة أن المغرب يسعى إلى تعميم التغطية الصحية في حلول 2025، والهدف أن تشمل هذه التغطية جميع فئات المجتمع. وهذا مقال قد تحدث فيه المدير العام إداك للوكالة الوطنية للتأمين الصحي مع إحدى الجرائد التي أو مجلات تسمى فينانس سانتي أو فينانس نيوز. إذن والموضوع كما قلت هو حول التغطية الصحية، وقال فيه أن المغرب كما قلت يطمح إلى تعميم التغطية الصحية بحلول سنة 2025، والمغرب ماضي في مشروعه. وهذا المشروع يتميز به المغرب عن باقي الدول العربية، بل هو في طليعة الدول السباقة في هذا الموضوع. وقد سمعنا أن موريتانيا كذلك قد بدأت في هذا المشروع، وهو مشروع عظيم جدا. وكما قلت في المقال أنه وضح أن هذا الهدف من هذه المسألة هي التغطية، هي وضع واحد الجدول زمني من أجل أن تشمل هذه التغطية في يوم ما، وقد تحدث هو على 2025 ستخص جميع الفئات. وقد أشار كما قلت في هذه الجريدة اللي هي أسبوعية تسمى فينانس نيوز إلى أن المغرب اختار تعميم التغطية الصحية لتشمل مخاطر الأمراض التي قد كيتعرض لها الفئات السكانية النشيطة على طريق نظام التأمين، إما الإجباري عن طريق المرض، وتلك غير النشيطة بالنسبة للفئات الغير النشيطة، كذلك عن طريق نظام المساعدة الطبية الرامد. إذا التأمين الإجباري هو الناس اللي عندهم أجراء، والنظام الغير اللي كيخص الناس اللي ما خدامينش هو كيتسمى المساعدة الطبية الرامد. وحسب هذا الأخ المسؤول قال بأن في ذلك الوقت قال بأن المغرب بصدد بناء هذه المنظومة المتعلقة بالتغطية الصحية الأساسية على أساس المبادئ المتفق حولها من قبل جميع الشركاء، والتي تجسدت في الميثاق الموقع أمام الملك محمد السادس في سنة 2005. المشروع بدايته التدشين ديالو اللبنات ديالو كانت منذ 2005، أي غداة تطبيق نظام المساعدة الطبية. وبخصوص الأهداف المخصصة أو المحددة في إطار إصلاح آليات التمويل الفينانسمون، التمويلات الصحية التي أفضت إلى المصادقة على قانون 0065، أبرز المسؤول أنه تم وضع نظامين. الأول يخص كما قلت نظام التأمين الإجباري عن طريق المرض بالنسبة للناشطين والمتقاعدين، والثاني موجه لأشخاص الذين ليس باستطاعتهم الانخراط في النظام السالف الذكر، والذين لا يتوفرون على موارد مالية تمكنهم من الولوج للعلاج. وأضاف أنه لاعتبارات ذات خلفية تاريخية وسياسية، فقد بدأ المغرب بالنظام الخاص بالموظفين والمتقاعدين في القطاعين العام والخاص، والذي يتولى تدبيره على التوالي الصندوق الوطني للمنظمات الاحتياط الاجتماعي والصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، لافتا إلى أن المغرب انتقل في سنة 2012 إلى تعميم نظام التغطية الصحية ليشمل في سنة 2015 الطلبة كذلك. إذن الموضوع بدأ بواحد المدة من 2005، مدة طويلة. وقال بأن بخصوص هذه الهشاشة المالية للنظامين، هاد الصندوقين اللي تكلمنا عليهم كيتصفوا بواحد الهشاشة، ما عندهمش مال كافي باش يلبيو الحاجيات لجميع المواطنين أو المستفيدين. فقد أوضح أن نظام التأمين الإجباري الأساسي اللي قلنا كيخص الناس الموظفين أو الناس المتقاعدين، هذا النظام الإجباري الأساسي عن المرض غير معني بهذا الشكل. هو اللي غادي يكون مضيفا أن الوكالة الوطنية للتأمين الصحي اللي هو المدير ديالها
لديها لوحة قيادة تتيح لها استشراف السنوات العشر المقبلة، يعني السنوات اللي غادة تكون من بعد 2005 و2012 و2015 إلى آخره. إذن المهم من هذا كله هو أنني بالنسبة لي أنا شخصيا عندي واحد وجهة نظر من خلال التجربة في الغرب. فالغرب عنده بطاقة صحية موجودة في الدول الغربية بشكل عام وخاصة أوروبا، وهذه البطاقة هذه هي تخص الشخص، يعني خاصة بالشخص لوحده، وهي بطاقة إلكترونية لأن داخلها واحد الشريحة إلكترونية اللي كنسميوها حنا لابيس، بحال لابيس اللي كتكون في البورطابل، وهي خاصة بصاحب البطاقة كما قلت، وكتمكن فيها جميع المعلومات. كتمكن الطبيب باش يطالع على الحالة الصحية للمريض من خلال هذاك التاريخ ديالو، هذاك ليستوريك كيتسمى، هذاك ليستوريك ديالو، وهي وسيلة لتخفيف العمل على أصحاب الصحة، الأطباء والصيادلة والمختبرات وجميع الناس اللي مكلفين بالصحة. والملف الطبي كما قلت هو كامل، كيتسمى يعني هو في شكل تقرير أو كونت روندو أو رابور أو نسميوه كيف ما بغينا. فعوض في حالة ما إذا كان هذا المريض يعني تلف الدوسي ديالو، الملف ديالو إلا بيردو كنقولوا حنا ودرو، إذا كتبقى هذيك البطاقة فيها جميع المعلومات عليه اللي كيسجلها الطبيب، وكدوز بطريقة إلكترونية أو يعني معلوماتية لاكارت، يعني بحال يعني كتشارجا هذيك لاكارت وكتروشارجا بهذيك المعلومات اللي على السيد. إذن هاد البطاقة كما قلت كتضمن للطبيب والصيدلي أو أي مقدم خدمة في ميدان الصحة أو التطبيب أنه يتقاضى الأجر على الأتعاب ديالو من خلال هذه الكارطة اللي فيها واحد مسجلة فيها الرقم ديال الشخص، ويعني وكيتخلص من أي جهاز، من أي أورغانيزم، سواء كان صندوق الضمان الاجتماعي أو أي صندوق آخر أو أي تعاضدية اللي هي لاميتيال. وهنا المريض أو المستفيد كيأدي فقط ذلك الفرق اللي كيبقى عليه هو اللي مفروض عليه، والباقي كيبقى بين الصندوق أو التعاضدية والأجهزة الطبية والشبه الطبية التي قدمت هذه الخدمة. إذن هذه البطاقة هذه كتسهل هذا العمل، وهذه البطاقة هي عامة عند كل مواطن، سواء كيشتغل بحال الناس الموظفين أو ما كيشتغلش كالعاطل اللي عنده الراميتا وعنده هذيك الكارطة. وهي موجودة في أوروبا من الوزير إلى الغفير إلى رئيس الدولة إلى كل شي ناس عندهم هذه الكارطة اللي كيسميوها هما كارت فيتال، وكتسهل العملية. والمريض ما كيكونش غادي عند الطبيب وهو كيفكر باش غادي يخلص، وما كيكونش كيتردد باش يمشي عند الطبيب، وكيبقى مسكين حتى كتستفحل يعني الوضعية ديالو الصحية، لأنه ما عندوش موارد، يعني الجيب ديالو خاوي باش غادي يخلص. اذا ديك الكارطه كتساعدو انه كيخلص فقط لا ديفيرونس. ربما تكون عنده 150 درهم يخلص منها 30 درهم او 20 درهم او 50 درهم، هنا كتكون الامور سهله. وكذلك نفس الشيء بالنسبه للاشعه، بالنسبه للتحليلات، بالنسبه عند الصيدلي كتاخذ الدواء ديالك كتخلص لا ديفيرونس بالنسبه للادويه اللي مفروضه عليها هذيك الرسوم. وكاينه ادويه اللي هي كنقولوا مثلا لي ميديكامون ديال الجينيريك، هذيك كتقدر تكون يعني في الغالب ما كتخلص عليها والو، لان الثمن ديالها ناقص شي شويه. اذا هذا الهدف من هذا الشيء كله، واللي نبغي يعني المتابعين للقناه اللي يبقاو عاقلين عليه، هو هذا لاكارت فيتال، ولا سمعوها المسؤولين او الناس اللي عندهم علاقه بالمسؤولين او قادرين يوصلوا هذه المعلومه، يوصلوها من خلال البرلمان، من خلال أي مسؤولية كانت، أن الإنسان يوصل هذه المعلومة. وهذه لاكارت فيتال هي مهمة جدا ولها دور كبير بالنسبة لتخفيف العبء سواء على الطبيب أو الصيدلي أو المختبر أو المواطن، لأنها مسألة مهمة جدا. وكما قلت أن الطبيب بسهولة كيشوف الهيستوريك ديالك، وانت ما كتأديش واحد الثمن اللي مهم، وكتسهل حتى العمليه على الناس المسؤولين، يعني لي زورغانيزم بحال الصناديق ديال سميتو ديال الضمان الاجتماعي، او كذلك ليميتيال اللي هي التعاضديه، حتى هي كتنقص على دوك لا بابراس وهذا،
حتى ملي كيبغيو يخلصوا هذاك المتدخل ديال الصحه اللي هو ان براتيسيان كيلكو سوا هذا البراتيسيان، كيخلصوه مباشره بطريقه يعني معلوماتيه انفورماتيزي، كيوصلوا الاتعاب ديالو، الاجر على الاتعاب ديالو دير مباشره لحسابه في البنك، لانه هو تا هو كيكون ديكلاري الحساب ديالو في البنك، وكدوز عنده المبلغ في الحساب ديالو. والمواطن كيخلص فقط كما قلت الفرق ديال الاتعاب، وكلشي مستراح، وكنقلوا الخدمه الورق، وكنقلوا التلوث، وكنقلوا السفريات والتنقل ديال الاوراق. المسائل كتتم بطريقه معلوماتيه سهله على الجميع. ويعني نتمنى ان نلتقي في حلقه اخرى في موضوع اخر يهمنا دائما، لاننا دائما في تدخلاتنا هي كواجب وطني، مسؤوليتنا الوطنيه اننا نتكلموا في هذه المواضيع يعني حبا في الوطن، ولا يعني ما كاينش عندها ولا خلفيه، هي فقط للتذكير. هناك من الناس من يعرفون هذا وربما يفكرون فيه وفكروا فيه قبل مني، ولكن أنا فقط يعني دوري هو تذكيري فقط. فكما يقول الله سبحانه وتعالى: ذكر إنك مذكر ولكن لست عليهم بمسيطر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.